الصوت من الشارع طبعا يا جماعة، سيارات ودبابات زي كذا. بسم الله. أسعد الله صباحكم بكل خير. يوم جديد معك مدام الرافع طبعا من مسكون. وأنا جيت طبعا ثلاث سنوات من يوم دخلت، وهي ملاحظة هي استفسار اكتب على هاشتاج تويتر المغامرة عبد الله العنبري وارسل على الخاص، ودعواتكم والحفظ الله. ونقول أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. الموقع مجاور لخط سريع، يمكن تسمعون أصوات السيارات لكن نتوكل على الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ندخل هنا أول شيء نشوف قبل ما ندخل القصر. هذا وش هو؟ القصر كبير. في أحد؟ زي ما قلت لكم في شارع مجاور القصر. الحامي والحافظ هو الله وحده، حتى ما معي معزز ولا معي أحد. شو الكتابات هذه؟ في أحد هنا؟ هذا اللي طلعنا على القصر. أنا بتوغل في الداخل وأمري لله. ما أدري وين بأوصل له. واضح ما حد شاف المكان ده. بسم الله. واضح المكان ذا من زمان ما حد جاء فيه. بسم الله. في أحد؟ صعب الدخول، أبغى أرجع مرة ثانية. أخرى أدخل من الناحية الخلفية. والله ما في مكان للدخول. صعب ايش ده؟ بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. أنت جن ولا حيوان؟ شوفوا معي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أيوة امشي انقلع. بسم الله. كأني شفت عيون يا جماعة، ما أدري. شوف ركز انتو. يا شيء وراي. هذا يطلعني على القصر، صعب الخروج برضه. بسم الله. إذا طلعني على القصر على طول. لا والله هذا الحمام الله يعزكم الظاهر، ولا هذا حيطلعنا. طبعا توي قبل شوي فرشت من الباب ذا. بسم الله. في أحد هنا؟ صوت كلاب الله يعزكم. في أحد؟ انتوا دخلت من هنا يا جماعة. جمر مليان طعام الجن هذا. في أحد؟ والله في الكاميرا أشوف شيء، في الواقع أشوف شيء آخر. ايش هذا؟ درج. في كلب هنا. الله يعزكم. في أحد هنا؟
هذا؟ في أحد؟ واضح أن الموقع جدا قديم يا جماعة، لكن إلى الآن والله حاس في أشياء في المكان. إيش ده؟ إيش ده؟ طلع الدور اللي فوق، قاعد أصور بدون شبكة. في أحد فوق؟ بسم الله. بسم الله. في أحد؟ ما في شيء، مقفلينها. عشان ما حد راح من الناحية دي ولا كيف؟ شوف ما حد دخل. في أحد؟ إذا في بشر اتكلموا معي، وإذا في جن يعطوني أي إشارة. ما يتفتح. لطيف، تتخيل يطيح فجأة. هذا الوضع مقفل. في أحد؟ الناحية الثانية. هذا القصة تكلموني عنه. بسم
صوت من الشارع طبعا يا جماعة، سيارات دبابات زي كذا. بسم الله بسم الله من الشيطان الرجيم. الفجعات اللي تجيك من الخلف يا جماعة. الضوء اللي فوق المنظر اللي جيت منه. هذا الملحق الظاهر. في أحد؟ عبارة قديمة هذه. ألف أربعمية وستة وعشرين، آخر شيء كان هنا 1426، مدري وش كان. في أحد؟ سمعت الصوت؟ صوت حبيبتي تي. أعوذ بالله. في حد تحت؟ سمعت صوت يا جماعة. كان في أحد ساكن في المكان ده. كانوا في غرباء في المكان صدقوا. كانوا في غرباء في المكان. بسم الله. في أحد فوق؟ ما أذكر كان في باب النحل هذه. في أحد فوق؟ بسم الله أعوذ بالله من الكلب. المدن كلها دخلتها. الكلب قاعد يصرخ من أول في المكان وماني شايف الكلب ذا. والله ماني شايف الكلب، قاعد أحوم ولفلف وأدور، لفيت القصر كله ما شفت الكلب ذا، بس صوته ينبح ينبح وما هو موجود. هذا المكان الثاني.
اللي كان فيه له درج. هذا هو. الحمام الله يعزك تحت. يا جماعة طبعا أنا الحين وصلت نهاية المغامرة. شفتم القصر وش كبره، لفيت ودرت وما شفت الكلب الله يعزكم. هذا شجرة العشر وش كبره في المكان. شوف في مدخل القصر شجرة العشر وش كبره زي الوردة. وهنا بعد وماني شايف الكلب ذا الله يعزكم من وين هو، فين أصلا. يا جماعة الخير أنا كده وصلت نهاية المغامرة. ربي يعطيكم العافية. أي ملاحظة أي استفسار اكتبوا على هاشتاج تويتر المغامرة العنبري أو ارسلوا على الخاص. وكذا وصلت نهاية المغامرة. تصبحون على خير. الكلب ما في الموقع، في صوت يا جماعة. في أحد هنا؟